सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज की ख़बरों का आगाज़ हाफिज अमानतुल्लाह मुताल्लिम मदरसा सआदतुल उलूम मकराना नागौर राजस्थान की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है। बहुत सी तिलावतें आई हुई हैं, उन सब को नंबरवार लगाया जा रहा है। ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما